ابل وبالغصب اضطرت تغير بعض سياسات متجرها، ولما امن الطرق الامريكيه قرروا يفتحون تحقيق في حوادث القياده الذاتيه لتسلا، صدمتهم واحده من سيارات تسلا نفسها. وتعالوا برضو نشوف سعر اعلى فئه من الايفون 13 برو ماكس، وجهزوا جيوبكم. وبرضو تعالوا شوفوا اسعار المعالجات وكروت الشاشه وين بتوصل. والله يستر يا جماعه من هالحلقه، لا من جد من جد تعالوا الحلقه ما تجيبوا بوب كورن، جيبوا معاكم ورقه وجيبوا اساس تحسبوا الاشياء اللي لازم تدفعوها خلال السنوات الجايه. ويا هلا وسهلا فيكم وحياكم الله بحلقه جديده من اخبار اول باول، وهالمره من الاستديو. خلاص رجعت الرياض، اموري طيبه، واكيد هنا اذكر بانكم تكونوا مفعلين الجرس. ليش؟ لانه في فيديوهات مهمه جايه بعد اسبوع، وحتشوفوا شيء مره رهيب بالذات لو تكلمت على شهر اكتوبر. أرجع للأخبار، وخليني أبدأ بالأخبار والإعلان عن التجوال المحلي وشبكة الاتصالات المترابطة من قبل هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات عندنا في السعودية. شو الفكرة بصراحة عجبتني مرة، شيء سموه التجوال المحلي اللي يشتغل في أكثر من 21 ألف قرية وهجرة في مختلف أنحاء المملكة. يعني شوفوا، أي واحد قاعد يتفرج أكيد في دولته مدن كبيرة وفي قرى وهجر صغيرة، الهجر اللي هي مكان مرة بعيد وصغير في عدد السكان. فتخيلوا أنه عندنا في مختلف أنحاء المملكة صار في فكرة التجوال المحلي. وش الفكرة بالضبط؟ أنه المستخدم بيحصل أفضل تجربة ممكنة للاتصال والبيانات بغض النظر عن نوع البرج ومشغل الاتصالات اللي عنده. فمثلا لو شخص شريحته من شركة زين ودخل منطقة ما فيها أبراج لنفس الشركة، عادي مو مشكلة، جواله بيتصل بشكل طبيعي بأقرب برج اتصال له حتى لو ما كان من شركة زين وخذ مثلا STC وخدمات منها. وبكذا يقدر المتصل والمستخدم يضمن ثبات الاتصال عنده، كل هذا بدون رسوم إضافية. الخدمة الحين عندنا في المملكة بتشتغل أول شيء في منطقة عسير، وبتبدأ في الانتشار تدريجيا بإذن الله في بقية المناطق خلال هذه السنة بإذن 1/1. الفكرة بحد ذاتها بالنسبة لي جميلة، لأنه الشركات الاتصالات اللي نافسوا بعض في الهجر والقرى حيساندوا الناس أنهم يحصلوا على أفضل تجربة. إيش رأيكم بالفكرة؟ قولوا لي في التعليقات. هذا الخبر مو خبر تقني، لكنه يغطي دراسة علمية مثيرة للاهتمام. في دراسة من جامعة أوهايو الأمريكية تقول إنه لما يكون عندكم منتج سعره مثلا $20 وتيجي تعرضه للبيع بسعر 19.9، ممكن يكون له تأثير سلبي أكثر من إيجابي، خصوصا لما ترفعوا السعر. طيب كيف هذا الموضوع؟ السنوات اللي راحت قدرت شركات كثيرة تكسب من هذه الاستراتيجية، تنقص سنت أو هللة من قيمة المنتج بحيث أنها تخدع العميل وتعطيه إحساس أن المنتج صار أرخص. لكن إحنا مقبلين على ارتفاع أسعار المنتجات في الشهور والسنوات القادمة. لما أنا عودتكم على منتجي بسعر 19.9 وفجأة صار سعره 25، أنتم أكيد بتحسوا أنه ارتفع بزيادة كبيرة من 19.9، أكثر من أنه المنتج كان سعره 20 وبعدين وصل 25. مع أنه الفرق ترى ما يكاد يذكر، سنت واحد. صار في أمثلة كثيرة بخصوص الموضوع، لعل أبرزها كانت لأحد المقاهي في جامعة أمريكية. هالمقهى رفع سعر القهوة بنسبة لا تذكر. تخيلوا، رفع سعر القهوة من 0.9 إلى $1. الأمر هذا سبب لهم خسائر كارثية. الحين أعطوني رأيكم، هل الفرق لما يكون بالهلل والأرقام الصغيرة وشبيهات هذه الفروق في دولكم، يعني مثلا 99 درهم، 99 ريال، 99 نتكلم على دينار، تفرق معكم بشكل كبير لما يكون موجود 100 ولا كيف؟ هل هذه تمنعكم عن الشراء ولا ما تمنعكم؟ أعطوني في التعليقات. وصلتني في تكبز منتجات جديدة، مجموعة من المنتجات الجديدة، أهمها المنتج اللي جالسين تطلبون أراجعه من فترة، وأتكلم على ساعة الجالكسي الجيل الرابع. أكثر من نسخة بألوان مختلفة، حراجعها ما بين العادية والكلاسيك. وكمان وصلتني الجالكسي بادز 2 بلونين مختلفين، حجربهم وأعطيكم الفرق ما بينهم الجيل الماضي، وبالتأكيد مراجعة تفصيلية بتشوفوها. أحتاج تقولوا لي في التعليقات وش الأشياء اللي أكثر ودكم أراجعها وأقولها عن هذه المنتجات بإذن الله. أرجع الموضوع رفع الأسعار، وبالتحديد أسعار كروت الشاشة والمعالجات. صحيح فوق ما هي غالية، بترتفع أسعارها بسبب النقص الحاد في أشباه الموصلات، واللي تكلمت عنه كثير في الحلقات الماضية. وفقا للوال ستريت جورنال، إنه شركة TSMC عندهم نية ترفع أسعارها ب20%.
كل هذا بسبب نقص أشباه الموصلات وأيضا ندرتها. لما تجي الشركة سواء في مجال التقنية أو السيارات أو أي شيء تقني وتحتاج تشتري هذه القطع، فهي بتحصلها بأسعار أغلى من سعرها الأصلي بسبب ندرتها. وبما أنه هذا الأمر صاير من شركة كبيرة بحجم TSMC اللي تصنع لكثير من الشركات القطع اللي مربوطة بأشباه الموصلات، فنتوقع أنه بقية الشركات في نفس المجال حيعانوا نفس المعاناة، وبالتالي ترتفع أسعارهم أيضا. الجيمرز هم أكثر ناس يصيحون من هذا الخبر، وبرضه اللي يستخدموا كروت الشاشة في التعديل والعملات الرقمية، فالله يعينهم يا رب. الأخ حسين ومن فيديو دليل اللابتوبات يقول ليش ما جبت طاري الآيباد اللي صار يدعم تطبيقات الأوفيس؟ الموضوع كان مقارنة ما بين 3 لابتوبات ودليل شراء لابتوب. يمكن أسوي دليل شراء لوحي، لكن كان لابتوب. على فكرة فيديو اللابتوبات التفاعل فيه كان كبير وممتاز ما شاء الله، وعدينا فيه 400,000. وأنصح أي واحد يبحث عن جهاز من مرحلة ابتدائية متوسطة أو حتى الثانوية، والمدرسين وبرضه رجال الأعمال، أنهم يشوفوا هالفيديو. أكيد لازم الجامعيين يكون لهم فيديو ثاني أحط فيه التخصصات وأحط فيه كل اقتراح لتخصص، وهذا الأمر كمان بيسهل عليهم الكثير. ولا يفوتكم التعليقات اللي فيها كثير من النقاشات اللي مرة جميلة وتثري موضوع شراء اللابتوبات والدليل الإرشادي. فما شاء الله تبارك الرحمن يعطي كل واحد قاعد يعلق العافية والصحة بإذن الله. وأكيد أعطوني في التعليقات وش الشيء الإضافي اللي أسويه عشان الدليل يكون مرة ممتاز. الأخ الحمد لله، لحظة، اسمه الحمد لله، هو حاط اسمه الحمد لله. يلا كسبنا دعوة. الأخ الحمد لله ومن فيديو تحدي الإكسينوس والسناب دراجون يقول ليش أصلا سامسونج تنتج جهاز بمعالجين وينزلونه بشكل مختلف في دول مختلفة؟ الأمر يتبع أكثر من نظرية. الأولى أنهم في كوريا وفي بعض دول العالم لهم الصلاحية ينزلوا معالجات إكسينوس براحتهم، ولكن في الولايات المتحدة الأمريكية مجبورين أنهم ينزلوا معالجات من كوالكوم علشان الانتشار والترددات وكثير من الأمور المتعلقة في الخدمات اللي موجودة في هذه الجوالات. فهنا نعرف أنه كل سوق، زي المثال اللي دائما أعطيكم إياه والسماعات اللي موجودة في الآيفون، رغم أنه الآيفون شالوا السماعات من العلبة، الأمر اللي فقط مطبق في فرنسا. فنعرف أنه كل دولة لها سياسة، أيضا سياسات تصنيعية تخلي الجودة تختلف وأحيانا المعالج يختلف. هذه أحد أهم النظريات. النظرية الثانية أنه هم معالجاتهم بيحاولوا يدفوها على دول، والمعالجات اللي يشتروها يحطوها في دول ثانية، ومنها الأرباح بالنسبة لهم تكون أفضل. الأخ مسلم عقيل وما شاء الله تعليق مرة ثانية يطلع معنا، وفي حلقة أخبار ماضية طلع وحظك رهيب أنت. يقول أنه مع أنه أبل متأخرة في تقنيات معينة مثل تردد الشاشة العالي وزيادة عدد البكسلات، بسبب ما لا زالت محافظة بقوة على مستخدميها. إيش السبب؟ الولاء، قيمة نفس البراند والفاليو، القيمة حقت نفس العلامة التجارية حقتهم، وانتشارها. فتقدر تقول إنه مرسيدس ما هي منتشرة في العالم حول العالم، رغم أنه تروح ألمانيا حتلاقي سيارات مرسيدس بقيمة سيارات الكامري اللي موجودة في بعض الدول الأخرى، وحتى الكورولا اللي موجودة في بعض الدول الأخرى. ليش؟ البراند هناك أنشأ نفسه. فما بالك في أبل اللي سوت براند موجود في كل كوكب الأرض بعلامة تجارية عالية، هم يتحكموا في سعر الأجهزة الجديدة والقديمة. سووا لهم حاجة مرة رهيبة. آيفون 13 وعائلته ممكن تحافظ على نفس أسعار عائلة الآيفون 12 تقريبا. شيء غريب صح، لكن كل الأجهزة في كوكبنا جالسة تغلى أسعارها، بس أبل شبه ثابتة. المهم في جهازين فقط احتمال ترتفع أسعارهم شوي، هم الآيفون 13 برو والآيفون 13 برو ماكس. السبب هو فئة ال1 تيرابايت الجديدة واللي ما كانت موجودة مسبقا. بعرض لكم الأسعار على الشاشة حسب التوقعات، وبتلاحظوا أنه سعر أجهزة ال1 تيرابايت تصل إلى $2000، وهذا الأمر يعني حيكون صادم. تكلموا على جهاز من أبل بسعة تخزينية 1 تيرابايت $2000. هنا نتكلم على رفع الأسعار فوق جدا. فالله يعين يا رب العالمين. خسائر في الحلقة الماضية تكلمت عن عدة تسريبات تخص أجهزة الآيفون 13، تقدروا ترجعون وتشيكون عليها، لكن نقطة السعر فيها خلاف كبير. موضوع أشباه الموصلات اللي مسبب أزمة كبيرة يعطينا انطباع أنه أبل ممكن ترفع الأسعار زي معظم الشركات في السوق، لكن رغبة أبل في الحفاظ على السعر يعني أنه أبل جالسة تقلل ربحها في الآيفون في عام 2021
ما أظن، إلا ما يكون في استراتيجية تبني الربح من شركة آبل. وخلوني أكمل مع آبل وأقول إنه اللي بيتغير في بعض سياسات متجرها بسبب بعض القضايا اللي ترفعت عليها مؤخرا واللي تتمحور حول الاحتكار. أحد أهم هالسياسات هي أن المطورين بيقدروا يتواصلوا مع المستخدمين خارج منظومة آبل، يعني عن طريق الإيميل مثلا، بحيث يناقشونكم عن طرق الدفع والعروض المختلفة. وآبل هنا ما راح تاخذ أي فوائد إذا العملية صارت خارج المتجر. السالفة هذه كانت مشكلة كبيرة عند شركة آبل وكانت تحاربها. نتذكر انه نتفليكس كانوا يرسلون للمشتركين ايميلات ويقولوا لهم سجلوا في نتفليكس من خلال الموقع وبيطلع لكم ارخص من نفس سعر متجر التطبيقات. وآبل كانت زعلانة من هذا الموضوع. الآن آبل سمحت في هالنقطة. في نقاط إضافية فيها تسهيل للمطورين وفرصة لزيادة أرباحهم، لكن بشكل عام لا زال في ضغط كبير على آبل أنها تستمر في التنازل، خصوصا في موضوع تحميل التطبيقات من خارج متجر التطبيقات. وبالتأكيد نتذكر هنا إيبك جيمز صاحبة لعبة فورتنايت الشهيرة اللي كانوا أيضا معترضين على فكرة أنك ما تقدر تحمل لعبتهم إلا من متجر تطبيقات، مع أنه عندهم إيبك جيمز متجر تطبيقات وألعاب كامل خاص فيهم، بس آبل ما تعطيهم مجال يخلون الآيفون يدعم أي متجر آخر غير متجر آبل. الحين ممكن نشوف أمور كثيرة تتغير الفترة الجاية ونتمنى أكيد للأفضل. فلو جيتوا وكلمتوا المطورين حيقولوا لكم إنه آبل تدفعنا اشتراك سنوي $99، أما لو تكلمنا على جوجل فإحنا شهريا ندفع معاهم كمطورين اشتراك، أو على كل أمر نحاول نرفعه كتطبيق جديد. الحين الموضوع شائك وفي أكثر من طرف. اللي أعرفه أنه لما يكون تطبيقات موجودة خارج المتجر بترجعني لزمن زي الجيل بريك، وترجعني لزيادة مطلب الوعي في أنه يا جماعة لا تحملوا التطبيقات إلا من أماكنها الرسمية. والله يعين يا رب العالمين. وفاصل. جوال بالعادة زي كذا، شاشة كبيرة وتقدر تتفرج فيها محتوى، بس هذا الجهاز غير. شغلنا فيديو، أبغى الشاشة تصير 2، تصفح براحتي. هذا جوال ال LG Wing، في محتوى قادم عنه، فبدأ تابعوني وابشروا. بدأت التجربة. وتستمر حوادث تسلا. كنت قد ذكرت مسبقا أنه بالأرقام تعتبر السيارات ذاتية القيادة أكثر أمانا وأقل حوادث، لكن هذا ما يعني أن الحوادث معدومة. لا زالت تحدث من وقت لوقت، وبالعادة تكون بصراحة غبية، يعني الحوادث نفسها. الحادث اللي عندنا اليوم يعود لسيارة تسلا موديل 3 نسخة 2019. السيارة كانت على وضع القيادة الذاتية، واللي صار انها كانت تمشي في طريق سريع وراحت واصطدمت مباشرة في سيارة امن الطرق اللي كانت واقفة على جنب لمساعدة شخص سيارته متعطلة. سيارة تسلا تقريبا ضربت السيارتين، لكن الحمد لله الحادث ما نتج عنه أي إصابات، وكان كل الأمور إصابات طفيفة جدا. الحادث صار بعد أسبوعين فقط من فتح الإدارة الوطنية للسلامة في الولايات المتحدة الأمريكية على الطرقات السريعة طبعا في أمريكا تحقيق مع تسلا فيما يخص أمان أنظمتها. وفجأة تجيكم سيارة تسلا موديل 3 وتصدم مباشرة في أحد سيارتهم. هذول هم اللي فاتحين تحقيق. التحقيق اللي تم فتحه يعود له 11 حادثة حصلت في عام 2018، كلها لسيارات تسلا تعمل بالتقنية حقت ذاتية القيادة أو أحد أنظمة المساندة خلال القيادة. وبسبب ال 11 حادث تعرض أكثر من 17 شخص للأذى وصارت حالة وفاة واحدة. مو كل الحوادث هذه نلوم فيها تسلا طبعا، خصوصا انه انظمة القيادة الذاتية تعتبر شيء جديد ولسه غير ناضج 100%، وعشان كذا اصحاب السيارات ذاتية القيادة يطلبون منكم دائما لما تفعلوا هذا النمط في السيارة انه تكونوا مركزين ومتابعين الطرق على الاقل. في المقابل بعض الحوادث المذكورة تم العثور على الركاب نايمين او تحت تأثير المسكر او غائبين عن الوعي لسبب او لاخر. يظل تخيلوا لو اخذنا الموضوع ونقلناه لا تعرفوا conspiracy theory اللي يسموها ايش؟ مؤامرة، نظرية مؤامرة. حلو، نظرية مؤامرة. وقلنا انه إيلون ماسك كان معصب مرة من مسألة التحقيق اللي انفتح ويبغى يخرب على نفس هذول المحققين اللي قاعدين يسووا نفس التحقيق، فعطى امر برمجي لأحد السيارات تصدم واحدة من سياراتهم، بحيث انه كانوا واصلين لنقطة ويبغى يبعدهم عن هذه النقطة
وش في شيء يبعدهم عن نفس التحقيق إلا حادث ما بين تسلا وما بينهم. انت حسك الهمت حق نظريات المؤامره يسوون؟ أنا ألهمت حق نظريات المؤامرة بالفعل أنهم يسوون شيء عن نظرية مؤامرة تسلا وقيادات ذاتية القيادة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. حلو واحد يرجع الاستوديو وأشوفكم على خير بإذن واحد أحد.